لقطته، نظفته وصفطته، غسلته. انا من اغسله عاد ينشف، يلا اثرمه على مود الفائدة مالته تبقى بيه. خليته بالجدر، ضفت له مي، بس ما اخلي له مي هواي، خلي مي شوية يستوي، لان انا راح اسوي طريقتين، واحد قسم احمر وقسم اخضر، اخليه بالكاري والكركم. وراح اسوي ويا الخباز هذا فطر fresh عراقي اسمه الودق. جوزي قطعته وغسلته، راح اخلي له شوية مي واخليه على النار. استوى الخباز، صفيته، حمست بصل، راح انزله على البصل. من احمسه واكمل اقسمه قسمين، قسم اخلي له معجون، قسم كركم. هذا القسم سويته احمر بالمعجون، وهذا طلعت معون بالكركم. طبخت تمن عنبر، خباز يحب تمن عنبر. هذا خبازنا كمل، غدانا كمل. هذا بنات الأحمر شفتوا تمن عنبر، هذا بالكركم. هذا الفطر طبعا يذوب. هذا بنات جوزي.